تعالوا خل نرتب الحكي ونتفاهم بشرفكم. كل الفيديوهات اللي انزلها متعوب عليها من ناحية الفكرة والتحضير والكتابة، الا هذا الفيديو من القلب للقلب. اريدكم توصلون المنتخب العراقي لواعيبه. ساعات قليلة تفصلنا بين لعبة العراق والسعودية. تدرون هسه الشعب العراقي شقد ضايج ومختنق من الشوارع بسبب صور ذولاك الناس اللي وجوههم ما تنشهب، وانتم تدرون الشعب العراقي قد طالع روحه من الازدحامات، فانتم الوحيدين اللي تخلونا ننزل للشارع واحنا فرحانين ومتحملين كل هم وغم، فانتم الوحيدين اللي تنزلونا. نزونا لو كلب. انتم الوحيدين اللي تنسونا هم الازدحامات، واصلا راح نحب الازدحامات لان منتخبنا ورفعت راسنا راح يفوز ونصعد الكاس العالم. خل اقول لكم شغله، انتم تدرون انا من رجعت من الدوام هم مثلكم جاي اتدرب واخطط حتى اشرد من تفكير مال امه وراح اشوف اللعبه. يبا ايش بيجي قدام الكاميرا ومتحمل كل الجفاجير على مود اروح اشوف اللعبه، فلا تخلونا نتندم. والنوب لا حظت برجيلها ولا اخذ السيد علي، عليكم الزهره فوزوا. انتم تدرون اذا فزتوا اليوم راح تطلع بالشارع راح تلقى السني حاضن الشيعي، والشيعي حاضن المسيحي، والمسيحي حاضن الصائب، والصائب حاضن الى اخره. انتم الوحيدين اللي ممكن تجمعونا بفرح، فشدوا حيلكم ولا تضيعون هاي الفرحه علينا. واخر جمله راح اقولها، اشو ما راح اقولها، راح اخلي احمد حسام يقولها. ابداعة امهاتكم فوزوا باكر، ابداعة امهاتكم. لك منطين احنا شهداء، فوزوا.